شهدت الساعات الأخيرة حالة من الجدل الواسع داخل الأوساط الرياضية الإفريقية بعد انتشار أخبار بشكل كبير على مواقع التواصل الاجتماعي وبعض المنصات الإعلامية تحدثت عن صدور قرار نهائي من محكمة التحكيم الرياضي الدولية الطاس في القضية التي رفعها الاتحاد السنغالي لكرة القدم ضد الاتحاد الإفريقي لكرة القدم والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. هذه الأخبار انتشرت بسرعة كبيرة وتداولها آلاف المتابعين على أنها حقيقة مؤكدة، بل إن بعض الصفحات ذهبت إلى الحديث عن تفاصيل الحكم والنتائج المترتبة عليه، الأمر الذي أثار تفاعلاً واسعاً بين الجماهير المغربية والسنغالية، خاصة وأن القضية تعتبر من أكثر الملفات الرياضية متابعة خلال الفترة الأخيرة. لكن وفي خطوة وضعت حداً لكل هذه التكهنات، خرجت محكمة التحكيم الرياضي الدولية بتوضيح رسمي نفت فيه بشكل قاطع كل ما يتم تداوله بشأن صدور أي قرار نهائي في هذا الملف. وأكدت المحكمة من خلال مراسلة رسمية عبر البريد الإلكتروني أنها تتابع ما يتم نشره من أخبار ومعلومات حول القضية، لكنها شددت على أن تلك المعطيات لا تستند إلى أي بلاغ رسمي صادر عنها، وأن ما يتم تداوله لا يعكس حقيقة الوضع القانوني للملف. وأوضحت محكمة الطاس أن القضية لا تزال قيد الدراسة، وأن جميع الإجراءات القانونية المرتبطة بها ما زالت مستمرة ولم تصل بعد إلى المرحلة التي تسمح بالإعلان عن الحكم النهائي. وأضافت المحكمة أن كل ما يتم تداوله خارج قنواتها الرسمية يبقى مجرد تكهنات أو معلومات غير مؤكدة، داعية وسائل الإعلام والجماهير إلى ضرورة الاعتماد على البلاغات الرسمية وعدم الانسياق وراء الأخبار التي يتم تداولها دون مصدر موثوق. كما شددت المحكمة على أن أي تطور جديد أو قرار رسمي سيتم الإعلان عنه حصرياً عبر القنوات الرسمية المعتمدة فور انتهاء جميع مراحل دراسة الملف واستكمال المداولات القانونية بين هيئة التحكيم والأطراف المعنية. ويعتبر هذا الملف من أكثر الملفات حساسية داخل الكرة الإفريقية بالنظر إلى طبيعة الأطراف المتنازعة، حيث يجمع بين الاتحاد السنغالي لكرة القدم من جهة والاتحاد الإفريقي لكرة القدم والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم من جهة أخرى. ولهذا السبب تحظى القضية باهتمام إعلامي وجماهيري كبير داخل مختلف الدول الإفريقية، حيث يترقب الجميع القرار النهائي الذي ستصدره محكمة التحكيم الرياضي بعد انتهاء جميع الإجراءات القانونية. ويرى عدد من المتابعين أن انتشار الأخبار غير الدقيقة قبل صدور الأحكام الرسمية قد يؤدي إلى تضليل الرأي العام ويخلق حالة من البلبلة داخل الجماهير، وهو ما دفع المحكمة إلى التدخل بشكل مباشر لنفي تلك المعلومات ووضع النقاط على الحروف. كما يؤكد مختصون في القانون الرياضي أن مثل هذه القضايا تمر بعدة مراحل قانونية معقدة تشمل دراسة الوثائق والاستماع إلى دفعات جميع الأطراف قبل الوصول إلى أي حكم نهائي، وهو ما يفسر المدة التي تستغرقها المحكمة في معالجة الملفات ذات الطابع الدولي. وفي الوقت الحالي لا يوجد أي إعلان رسمي يؤكد صدور حكم نهائي، وبالتالي فإن كل ما يتم تداوله خارج البيانات الرسمية لمحكمة التحكيم الرياضي لا يمكن اعتباره حقيقة أو قراراً معتمداً. الجماهير المغربية والسنغالية ستبقى في انتظار الكلمة الأخيرة لمحكمة الطاس، التي ستكون الجهة الوحيدة المخولة بالإعلان عن القرار النهائي بعد استكمال جميع الإجراءات القانونية. ويبقى السؤال الذي يشغل الجميع: متى ستصدر المحكمة حكمها النهائي؟ وهل سيحمل القرار مفاجآت غير متوقعة؟ هذا ما ستكشفه الأيام المقبلة في انتظار البيان الرسمي الذي سيحسم هذا الملف بشكل نهائي.
إذا عجبكم هذا التقرير لا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، واكتبوا في التعليقات ما توقعاتكم لقرار محكمة التحكيم الرياضي. بعد انتشار أخبار بشكل كبير على مواقع التواصل الاجتماعي وبعض المنصات الإعلامية تحدثت عن صدور قرار نهائي من محكمة التحكيم الرياضي الدولية الطاس في القضية التي رفعها الاتحاد السنغالي لكرة القدم ضد الاتحاد الإفريقي لكرة القدم والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. هذه الأخبار انتشرت بسرعة كبيرة وتداولها آلاف المتابعين على أنها حقيقة مؤكدة، بل إن بعض الصفحات ذهبت إلى الحديث عن تفاصيل الحكم والنتائج المترتبة عليه، الأمر الذي أثار تفاعلاً واسعاً بين الجماهير المغربية والسنغالية، خاصة وأن القضية تعتبر من أكثر الملفات الرياضية متابعة خلال الفترة الأخيرة. لكن وفي خطوة وضعت حداً لكل هذه التكهنات، خرجت محكمة التحكيم الرياضي الدولية بتوضيح رسمي نفت فيه بشكل قاطع كل ما يتم تداوله بشأن صدور أي قرار نهائي في هذا الملف. وأكدت المحكمة من خلال مراسلة رسمية عبر البريد الإلكتروني أنها تتابع ما يتم نشره من أخبار ومعلومات حول القضية، لكنها شددت على أن تلك المعطيات لا تستند إلى أي بلاغ رسمي صادر عنها، وأن ما يتم تداوله لا يعكس حقيقة الوضع القانوني للملف. وأوضحت محكمة الطاس أن القضية لا تزال قيد الدراسة، وأن جميع الإجراءات القانونية المرتبطة بها ما زالت مستمرة ولم تصل بعد إلى المرحلة التي تسمح بالإعلان عن الحكم النهائي. وأضافت المحكمة أن كل ما يتم تداوله خارج قنواتها الرسمية يبقى مجرد تكهنات أو معلومات غير مؤكدة، داعية وسائل الإعلام والجماهير إلى ضرورة الاعتماد على البلاغات الرسمية وعدم الانسياق وراء الأخبار التي يتم تداولها دون مصدر موثوق. كما شددت المحكمة على أن أي تطور جديد أو قرار رسمي سيتم الإعلان عنه حصرياً عبر القنوات الرسمية المعتمدة فور انتهاء جميع مراحل دراسة الملف واستكمال المداولات القانونية بين هيئة التحكيم والأطراف المعنية. ويعتبر هذا الملف من أكثر الملفات حساسية داخل الكرة الإفريقية بالنظر إلى طبيعة الأطراف المتنازعة، حيث يجمع بين الاتحاد السنغالي لكرة القدم من جهة والاتحاد الإفريقي لكرة القدم والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم من جهة أخرى. ولهذا السبب تحظى القضية باهتمام إعلامي وجماهيري كبير داخل مختلف الدول الإفريقية،